وقت ترجع على سوريا وتشتري بيت. اوف، واخيرا رجعت على بلادي وبدي اخلص من الايجار واشتري بيت. روح خد الزلمة هاد ودله على البيت، يلا. لك يا غالي، فتلت الدنيا على بيوت وما لقيت. السلام عليكم. عليكم السلام. عبدو، لا تنسى تاخذ الحلوان من الزبون. علام، تعرف لي هون دلال بيوت؟ وصلت معك شيخ الدلالين، عندك في المناطق الدرويشه، الصالحين، الفردوس، الشعار، الصاخور، طريق البيت. معلم، انا بدي افخم مناطق بحلب. عندك الاذاعة، الحمدانيه، الموجمبو، شارع الفرقان، شارع النيل. طب معلم، مش قد الاسعار، فرجينا البيت. معلم، بالنسبة للاسعار لا تاكل هم، امشي اورجيك البيت يا خواجه، امشي. ايه معلم، قول لي ان شاء الله عجبك البيت والبنايه؟ معلم، انا البناية كثير كثير عجبتني، بس ما قلت لي ايش قد سعرها. لك امشي معلم، هلا بنحكي بالسعر، امشي. يا معلم، بشان الله قل لي ايش قد السعر. معلم، انت شفت البيت وشفت المنطقة، افخم شيء هي بحلب، هذا السعر لإلك ب100 بس. شو قلت لي؟ 100؟ معلم، وخلي لك 5000 حلوان. الله يرزقك يا خواجه، هلا بنروح بنكتب العقد وبتروح بتجيب لنا المصاري. ما في داعي معلم، هن بجيبي كلهم 100 و5000 سوري. هلا صار لك ساعة عيبطني وعم بقول لك خواجه وبدك تسكن بسيف الدولة و100 و5000 سوري، لك يا غبي 100,000 دولار انا قصدي. شو؟ الله لا يوفقك، وين انا بالمالديف؟ راي اروح ارجع اسكن باوروبا مو على 100,000 دولار. لسه ما بتعرف انه هذا ارخص بيت هون يا غبي؟ لك عبده، وين الزباين يا مومو؟